يلا اخويا صعدوا صعدوا، منا الله شو نسوي، ماكو شغل، صعدوا صعدوا. يابا شنو السالفة؟ خبصتنا خبص. هسه جايينك ويمك نازل نازل، يمك نازل. صار تدلل. هاك حبيبي هاك. ما عندي خرده 500. ماشي حبيبي عادي. حبيبي وين توصل؟ ما السيارة. ليش تروح؟ ألف. يلا صعد صعد حبيبي صعد. اقول اخوي هاي المحفظة مالتك بالتك تك. يا محفظة، هاي محفظة مال هذا خطيه الولد صعد وياي كروه ونساها يمي. خويا راح اروح اوديها له، خطيه خاف متانيني، خاف جزء يودي علاج لامه لاهله، هاي جزء محتاجها. اخوي وديها المحفظة للولد خاف محتاجها، وانا راح اجر واحد غيرك. باع الفلوس اللي بيها، والله الزوج هذا عباله ارجعهن له، خل اشمر مسمسكاته هنا احسن واخذ الفلوس اليه.